هنا هذا الشارع بأغرب الشجر يعني بالعالم، وصوت الأطفال، يعني شجر غريبة عجيبة وورد. هاي اللي يحب يفتر هيجي. هسه لازم هدوء لأنه بقى صوت العصافير، عود انت ما تستمتع. okay، جيبوا وياكم اكلكم، شيء تسمى، لانه اكو حدائق تقعدون بيها تاكلون غدا عشاء شو وقت ما انتم جايين. Buraya mı gidiyor? Ha, şuradan mı gidelim? Böyle değil mi? كيك مال موز. Anne, anne bak, baba anne.